حامدا ومصليا أما بعد. أيها الزملاء، إليكم مقالتي حول هذا الموضوع: تاريخ المكتبات في الإسلام. أيها الإخوة، انتشرت المكتبات على اختلاف أنواعها في العصور الإسلامية بشكل بات يمثل منعطفا جديدا في تبني الحركة الثقافية في العالم الإسلامي، إنما جاء عبر مرحلتين. أما المرحلة الأولى، قال ابن عباس رضي الله عنهما: أول من كتب بالعربية 3 رجال من بولان، وإنهم اجتمعوا فوضعوا حروفا مقطعة وموصولة. أما المرحلة الثانية، بعث الرسول صلى الله عليه وسلم إلى مجتمع أمي غارق في متاهات الجهل. من هنا بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم بالحث على طلب العلم والمعارف. كانت الجهود التي بذلها النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة تجاه العلم والمعرفة استخدموا في بداية الأمر الكتابة وأكتاف الإبل واللخاف والأديم وغيره. يعتبر القرن الثاني الهجري منطلقا للكتابة والتأليف، ومن بين أهم العصور الإسلامية التي تكونت فيها المكتبات العصر الأموي والعباسي والفاطمي والأندلسي. أما المكتبات في العصر الأموي، يذكر محمد كرد على في كتابه الإسلام والحضارة العربية بدء تدوين التاريخ على يد معاوية بن أبي سفيان. ذكر ابن النديم: كان خالد بن يزيد أول من المسلمين الذين قاموا بتأسيس أول مكتبة في العالم. استمر إنشاء المكتبات منذ ذلك الحين. أما العصر الفاطمي، تأسست المكتبات الكبيرة على اختلاف أنواعها كصرح ثقافي شامخ لأول مرة في تاريخ الإسلام. عمل المأمون بن هارون الرشيد على توسعتها. أما العصر الفاطمي، أصبحت القاهرة من أكبر المراكز الثقافية في بداية الأمر. أسس الخليفة العزيز بالله الفاطمي مكتبة ضخمة في قصره بالقاهرة. أما العصر الأندلسي، أسس الحكم الثاني المكتبات في بغداد وغيرها من الدول الإسلامية، ولعا خاصا في الأندلس. المكتبات الخاصة: تأسست المكتبات الخاصة بمفهومها الصحيح في بداية العصر الأموي، وبعد ذلك يعتبر الجامع الأزهر بالقاهرة والمسجد الجامع بالكوفة. وهكذا بدأ تأسيس المدارس في القرن الخامس الهجري على يد نظام الملك. بعد ذلك لا تزال تتطور السلسلة مرحلة بعد مرحلة في جميع أنواع البلاد كما نرى اليوم. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا